يا وليدي ارقد ارقد، غدوة تبكر. وهذاك نرقد، ما هذاك نرقد شوية نرقد. يا وليدي قلت لك ارقد، غدوة تبكر. هذاك نرقد، ما ها غير دروك قلتي لي ارقد. هاي صا غادي راني نطفي. Bon، الوالدين هي حاجة essentielle في هذه الدنيا، لازموش نعيشوا بلا بيهم، هما اللي علمونا، هما اللي كبرونا، هما اللي علمونا اي حاجة نعرفوها في هذه الدنيا. الا راهم حيين ربي يطولهم في العمر ويخليهم لينا، ولا ماتوا ربي يرحمهم ويوسع عليهم ان شاء الله. Mais des fois يصير واحد les moments ما كانش جزائري ما عاشهمش، الا انت جزائري تعيش هاد les moments. كيما par exemple هذاك le moment اللي تفوت الباك، يكون عندك ال bac، déjà stress، déjà الهضرة، déjà بزاف صوالح، بوك يولي اي حاجة ديرها يجبد لك على الباك. حلها حلها. اوه بزير ما قدرتش تحل القرعة تاع ميريندا، بغيت تحل الباك. تدير باك انت، ها؟ تدير باك. حيا حيا جبد مع جدك البيبانه خمس. وكاين هذاك le moment اللي انا يفشلني كاع النهار وانت تقرا، 4 سوايع وانت تقرا، حتى حد ما يشوفك، غير تبغي تريح تما كيطيح عليك. عييت فشلت كاع نهار وانا نقرا. هذه هي اللي نقرا كاع النهار، انت تزعق برا، تلعب، تدخل الدار، تزيد تفرج، شو ولا هذا شو ولا هذا. بصح بويا كاع النهار وانا نقرا كاع النهار، هذا وين شعلتها، هذا وين شعلتها، الصباح انا نقرا، صافي 4 سوايع راني نقرا. وهذاك le moment اللي حيرني، انت تكون في شفاينشتايغر وبوك يكون هنا وال télécommande هنا، ابا ما يقدش يرفدها هكا يشعل، الا كيعيط لك مش شفاينشتايغر تجي تعطيه ال télécommande. شوية بويا شوية. قدو قدو اسمع، نعيط لك ما تسمعوا، عطيني télécommande عطيني. كاين ماتش باب عين قرنا مع بطيخ. صراحة حداك بويا. راهي بعيد، ها راسك ها راسك تاع عيالي، روح روح كي تاع الحية هذه سليمة. وهذاك le moment اللي ترشق لك، تكون غاية moral طالع لك، شوية موسيقى وتنوض شوية ندير ابا في هذاك le moment. خليتني نكملها وحدي. اليوم ندير فيها الغنية. I like to make money get turned. I like to make money get turned. I like to make money get turned. Got the white girl talking like the work. I like to make money get make money get turned. I like to make money get turned. Got the white girl twerking like the ايه والله لا غاية، عندي 60 فات هنا. pocket full of white and the green. Bitches out of town know what I mean. Like a song, goddamn, we wanna sing. I smoke the إيه عندي انيمام هنايا ولا ايمينام ولا باش يسموه. كاين ثاني هذاك le moment كي بوك يكون يزقي عليك، بعدا يزعق حتى تجيك الضحكة نطفرا غير فيك. سلام بويا. ريح ريح ودي ريح، هلاك كي راك؟ Ça va ça va. وستعرف تردي parce que قلنا نديرو غلاف صفر وانا درت غلاف خضر. درت غلاف خضر وانت على ما شريتش الصفر ولا ال rose كيما هادي. مانيش نحكم معاك، مانيش نحكم. وكاين تاني هذاك le moment اللي تروح تبغي تفاجئ لامك هكا، تحكي لها petite blague هكا باش تضحك شوية، ولا ما هي في هذاك le moment تقلبها لك الدنيا هموم. شوية ملح، confiture تاع شيكولا. ما بصح الخير وليدي. حكى لي حكاية بغيت نحكيها لك هكذا. قال خطره واحد كان مع صاحبه يتمشوا، اي واحد طار واحد فيلا. ايه انت وليدي على بالك في هذه الدنيا كاين اللي يسكنوا في الفيلات وكاين اللي يسكنوا في الديار، وربي كل واحد وش يعطيه، راك فاهم، هذه هي الدنيا دنيا. وكاين تاني هذاك le moment من امك تقول لك زعما دير حاجة، روح شري ولا ça dépend، وانت تقولها واه دوك يجيبوك منا، راك مريقل صاحبي. قادة نوض صلي، وا ماني نايض. ماشي قلت لك نوض صلي، راني نايض ما راني نايض. الله اكبر. Bon، هاد la vidéo كان غير ضحكه خفيفة، كان غير plaisir باش نقلعوا لكم ال dégoûtage وكاع، وزعما كاع نبغوا والدينا وربي يخليهم لينا وربي يطولهم في عمرهم، واللي ماتوا. نقولوا كاع الله يرحمهم ان شاء الله. و لا انت ما عندكش والديك، ربي يرحمهم لك ان شاء الله ويوسع عليهم، ولا عندك والديك تد فيهم وتهلا فيهم ساعفهم. وكيما نقولوا الجنة تحت اقدام امهات. الله يهدينا اللي غلطنا وكاع، وان شاء الله ردوا والدينا علينا، parce que يقول لك رضا الله من رضا الوالدين. وكيما نقولوا زعمك المطلوع باش وزعمك انساتي الا بغيتي طيبي المطلوع غاية لازم الكوشة نتاعك تكون حامية d'avance. صحيح دير الفرينة قبل، الفرينة والزيت وكيما نقولوا بصح déjà راك تشكل، déjà رانا في sujet تاع الوالدين قاعد تشكل على المطلوع. يا ولدي غدا علاه راهم يطردوك؟ علاه؟ parce que هو قالنا ما تحشمش، parce que هو قالنا ديروا ما قالكمش غلا في الصفر وانا تبكي يا مرقنا، parce que هو قال لي دير غلا في الصفر. درت على فخدة. وكما نقولوا لا بغيت المطلوع يطيب غاية قطعك. Bon كانوا معاكم les frères قادة وميلود. قادة وميلود، ما تنساوش ديروا j'aime، تابونو ف la chaîne وتبارطاجو. اي يجيكم بارطاجو خدمة توسع، وراه جايكم جديد ان شاء الله كاع حاجة واحدة اخرى. نتلاقوا la prochaine. او بويا انا عطشان، يعني عطشان. ما راه قدامك، ما عندناش كيسان، ما كاش كيسان، تفهم القرعة. اشرب بويا، دير كاس وشرب. الطبيعة تعلمتوها هذه، ما جاش شكون يعلمكم هاد الطبيعة، ما حنا jamais نديرو هكا في الدار حنا والله لا. ايام بعدايا. بالشوشو.